عليكم ورحمة الله وبركاته، أتمنى تكونوا جميعًا بخير. النهارده يا بنات هاعمل لكم مشروب هايل جدًا، جدًا. الناس اللي عندها زكام وعندها سعال، عندها ألم في الحنجرة، عندها الحرارة مرتفعة، كلنا محتاجين المشروب ده في فترة البرد اللي إحنا فيها، في فترة الشتا، عشان المشروب ده ناس كتير جدًا تستفاد منه، ما بينتشرش على اليوتيوب بل وبنكتر اللايكات عليه. فبالله عليكم يا بنات عشان ناس كتير تستفاد معانا حطوا لايك للفيديو، مش هنخسر أي حاجة. انزلوا معايا على كلمة اشتراك بالأحمر واشتركوا معايا، وآخر الفيديو بقى هاقول لكم المكونات بتاعتنا عبارة عن إيه، بس شاهدوا الفيديو معايا كده للآخر. كان معانا يا بنات قطعة جنزبيل، غسلنا الحاجات اللي معانا دي كلها. المكونات بتاعتنا كانت ليمونة واحدة، حباية واحدة من الهيل، 4 عيدان من القرنفل، نص بصلة، فص واحد من الثوم. وضروري ضروري يكون معانا الليمون او الحامض او القارص، طبعا زي ما بتسموه بالدولة بتاعتكم. ليمونة واحدة بس يا بنات. ولازم يكون معانا حباية من الهيل و4 فصوص من المسمار او القرنفل. طيب لسه معانا ايه؟ معانا الزعتر. الناس اللي عندها ألم في الحنجرة هناخد معلقة من معالق الشاي من الزعتر، هيخلصنا من ألم الحنجرة وكمان السيولة اللي متواجدة في الأنف.
هننزل عليهم بحوالي كوبايتين من المية، هنفرمهم كويس جدا جدا. وطبعا بعد ما بنشرب المشروب ده هنشربه امتى؟ هنشربه في اي وقت عم محتاجينه. اولا ممكن نشربه الصبح، ممكن نشربه في نص اليوم، لكن يفضل ان احنا نشربه قبل الاكل بتاعنا. طيب انا حابه ان انا اصفيه، يعني لو في اي شوائب وانتوا حابين تصفوه مش مشكله خالص، انا عن نفسي بحب اصفيه. لكن في بعض الناس تقدر تتقبله بالشوائب اللي فيه، هيكون اكتر فايدة طبعا، مش ان هو هيضر ولا حاجة، بالعكس ده هو اكتر فايدة. لكن انا ببقى احب اصفيه ان هو بيبقى فيه مفيش فيه اي شوائب خالص. طبعا المكونات بتاعتنا كانت سهلة جدا جدا، مفيش فيها اي حاجة صعبة خالص. لكن في بعض الناس هيقولوا ان احنا ما عندناش الجنزبيل اللي هو الفريش، مش متوفر عندنا. تمام. بعد ما بنفرم المكونات بتاعتنا اللي احنا غسلناها كويس بعد ما قشرناها، اللي هو ليمونة، فص من الثوم، نص بصلة، 4 عيدان من المسمار، حباية من الهيل، نص معلقة من الزعتر. تمام. بعد ما بنعصر المكونات دي كويس جدا، بنفرمها كويس جدا جدا في الخلاط. بنروح جايبين نص معلقة من الجنزبيل البودرة، ده لو احنا مش متوفر عندنا الجنزبيل الفريش. تمام. علشان انا بشوف بعض الناس كتير جدا يقولك طب احنا لو مش متوفر عندنا الجنزبيل الفريش ينفع اللي هو البودرة؟ هو ينفع طبعا، لكن على فكرة اكثر فايدة، وكلنا عارفين الكلام ده، انا ما بجيبش حاجة من عندي، كلنا بنبقى عارفين ان الجنزبيل الفريش بيبقى اكتر فايدة بكتير جدا. يعني على فكرة يا بنات او يا شباب، اي حد بيتابعنا، انا مش بوجه كلامي بس للستات، لا انا بوجه للكل. لو احنا اخدنا الجنزبيل الفريش مجرد ما بنشرب المشروب ده، اي زكام، اي الم في الحنجرة، الناس اللي عندها رشحة على طول في البرد ده، صدقوني هتدعولي على المشروب ده. طب احنا عايزين بنات كتير وناس كتير تستفاد معانا من الفيديو ده. صدقوني يا بنات والله ما فيش حد بيستفاد من الفيديو الا لما بنحط عليه لايكات كتير جدا، ما بينتشرش على اليوتيوب. تاني حاجة، انا بتمنى كل اللي بيشاهد لي الفيديو يحط اشتراك، لان انا بشوف ناس كتير بتشاهد وبتستفاد من الفيديو وبعد كده ما بشوفهمش معايا ان هم قصدي يعملوا لي اشتراك. فبالله عليكم يا بنات حطوا اشتراك في كلمة اشتراك بالاحمر. واخر حاجة، بتمنى من كل الناس اللي بتشاهد الفيديو معايا او الفيديوهات بتاعتنا يترحموا على زوجي، لان هو طبعا اللي اسس لي القناة دي في الاول، وهو طبعا الوقت توفاه الله. فاتمنى كل اللي يشاهد الفيديوهات بتاعتي يترحم على زوجي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.